كيفكن حبايب قلبي؟ إن شاء الله تضلوا بألف خير. اليوم عندي فيديو إلكن غير شكل. بتعرفوا شو بدي أعمل ببنتي جوليا وأختي علا؟ علا من هي وصغيرة بتحلم تشتغل جرسونة بالمطعم. ايه جرسونة بالمطعم، وهي للأسف ما صحت لهي الفرصة. أما بنتي جوليا فهي بتحب تكون شيف وتعمل بيتزا وعجين وهدول الأكلات. تواصلت مع صاحب مطعم بالمدينة اللي احنا ساكنين فيها ببريطانيا. علوشة لا تقول لجوليا ولا علي لعلا. ايه يلا قوم نروح البيت يلا. أكيد. لا بس لا هو هيك علي. متحمس علوشة للفيديو اليوم؟ وأنا كتير متحمسة، ماني عرفانة كيف رح يقدموا لنا الأكل ولا كيف جوليا رح تطبخ، ما بعرف. خليكن معنا ويلا. يلا guys ready؟ ناتالي عم تلبس وجوجو ready. جوجو وينو علوشة؟ علوشة ready وغير أواعيه. wow شو حلوين أواعيك ملونين. يلا علوشة انزل على السيارة انت وناتالي وجوليا يلا. في شغلة مفاجأة محضرت لك إياها. okay guys حكينا علا وقالت انه هي رح تلاقينا جنب المطعم. خليكم معنا لحتى تشوفوا المفاجأة يلي محضرتها لأختي علا ولبنتي جوليا. جوليا بتعرفي شو هي المفاجأة؟ لا. لا؟ طيب هلا بقول لك اياها انت وعلا سوا. guys شوفوا المطر، الله يبعث الخير. يا حرام بتكون اختي علا يمكن رح تشتش، ان شاء الله تكون معها شمسية. طيب. واخيرا لقينا علوقة. علوقة وجوليا انتوا التنتين مع بعض، تعالوا لاحكي لكم حبايب قلبي. اليوم عملت لكم مفاجأة كثير، انت طول عمرك وحياتك بتتمني تشتغلي جرسونة بمطعم، رح لبي لك هذا. وانت رح تتمني تكوني طباخة، كمان انت رح تكوني طباخة اليوم، رح تعملي لنا بيتزا، شو رأيك؟ حكيت مع صاحب هذا المطعم وهلا دغري فايتين على الشغل. يلا. يلا guys تفضلي كل وحدة تاخذ المنيو، تفضلوا. بدك تصير تفضلي يلا على المطبخ دغري انت. وانت جوليا تفضلي انت على المطبخ، وانت جوليا هلا بيجي دورك مشان تطبخي لنا بيتزا، تخبزي لنا بيتزا. guys فتنا على المطعم واجت علا، تفضلي علا يلا. شكرا، هي كاسة المي يا عيني، تعريكي شاطرة بالتقديم يا علا. يلا شوي تانية بدنا نطلب please. okay okay. هذا المطعم من جوا كتير حلو وبياخذ العقل، رح اترك لكم وين موجود بصندوق الوصف. okay يا عيني شوفوا لي كاسة المي الباردة. علا دغري استلمت الشغل انها تعي خدي الطلبات، تفضلي. شو بدكم يا اولاد؟ خدوا مشروب بالاول. مشروب ماما، عصير. I want fresh mint lemonade. لو سمحتي fresh mint lemonade لجوليا، وانت ناتالي fresh mint lemonade لناتالي، وانت علي no thank you. okay A small fresh mint lemonade to علي. okay شكرا. so كلياتنا لو سمحتي mint lemonade. okay ممكن فوت معك على المطبخ لاشوفك شو عم تعملي؟ okay يلا. بتعرف شو بتحطي لل mint lemonade؟ Wow wow. صاير عقلة بهالشغلة. مبسوطة؟ هي قولي اختي ام نتالي ما بتحقق لي الاحلام، بس بدك حدا طويل يوصل لك للكاسة. wow wow قديشك شاطرة. وليش ليش ما بتطلع هاي الشطارة بالبيت اختي؟ شلون يعني؟ بصير هيك ما تطلعين الشطارة بالبيت؟ wow. oh شكرا شكرا darling. لسه الطلب ما كمل يا علا. شكرا علا، ليش طلباتك عم تتأخر اختي؟ ما بصير هيك يعني، لازم يجي كل شيء على الوقت. بس نعطيكي عذر لانه اليوم اول يوم الك، معلش. علوشي حبيتها من اي ايد خالتك علا ولا لا؟ علوشة طيبة علوقة، حبيتها؟ سمحتي بدي more ice لو سمحتي. شكرا علا، الله يعطيكي العافية. هيك ها، هيك بدي اياكي تكوني فلفلة بالبيت، كله صار بده ice. More ice. نشوف guys شو الاكل اللي بدنا نطلبه، وبعدين بيجي دور جوليا. شايفين ما احلى؟ وهون اهلا وسهلا. Wow جوليا، شو حابة تعملي لنا اكل؟ بدك تجهزي حالك جوليا. لك انا بدي اسوي. شو؟ بدك تجهزي حالك جوليا، شو بدك تعملي لنا اكل؟ ايه؟ علا جانا، بدنا ناخذ الطلبات. انا بدي فلافل ومسبحة، وبدي مناقيش. شو بدكم يا اولاد كمان؟ جوليا بدها pie burger، وعلوشة بده بيتزا لو سمحتي. Okay، احلى شيء علوشة. جوليا، جوليا excited؟ خايفة وانت بدك تفوتي تعملي ال pie؟ حاسة حالك بتقدري تعمليها؟ اكيد. يلا guys، اجى الاكل، يا سلام، شيء بشهي القلب. Wow ما اطيبه. ايه، وبظن مشان جوجو لازم تعملها هون، ما فيها تفوت على المطبخ لانه شعراتها طوال وحلوين، ما هيك يا جوجو؟ So فيكي انت تعملي لنا الفطاير هون وانت قاعدة. Okay okay جوجو، هلا عندك هي كل الاغراض مشان انت تعملين فطيره مثل هي. Okay okay. Wow، اجت العجينة لجوليا. Wow يلا. Wow جوليا، شو عم تعملي لها؟ هي مشان تتبخش وما تنفش معك. Okay، بعدين بتحط ال tomato paste، صوص البندوره بتحط. اوه صار علي كمان بده يطبخ، ما بصير علوشة فوق الطبخة ماما. Wow this is very nice. علي can add cheese. Wow، وعلوشة كمان بده add cheese، بس you have to wait لحتى جوليا ت finish. Okay. Wow جوليا، انت طباخة هلا عم تطبخي بقلب مطعم كبير. Wow انت كمان. لا علي بحط الجبنة. شوفوا مين عم يكمل الطبخ. Okay. شكرا جوجو، رح ناكل اطيب بيتزا اليوم من ايدين ام الجوج. Yummy. وعلوشة كمان. Yes، ما اطيب هالسندويشة، عفوا هالفطيرة، اطيب فطيرة. وهلا بنبعتها على الفرن. Okay لسه. اوه okay، شكرا جولي. نبعتها على الفرن. Yeah اطيب شيء هي الاكلة، كثير حبيتها جوليا. انا حبيتيها ماما؟ دوقيها. Okay. انت اكلتها من قبل؟ كثير طيبة. طعميك منها علوشه؟ لا ما بدك. علوشه اصبعته مجروحة الصبح وعم يحط لها محرمة. مو علوشه؟ سلامة قلبك، سلامتك. علا، اوه هذا الطلب لمين؟ Wow wow، هاي هي اجت. Wow علوشة، هاي البيتزا اللي عملتها انت ونتالي، انت وجوليا. جوليا جوليا ليكي ماما شو عملتي؟ Wow يا عمري انا. اوه هاي لعلوشة. حبيت البيتزا تبعك كثير طيبة. بتعرفي شو؟ شو رأيك ناخذها معنا على البيت؟ Okay، تاخذها معك على البيت علوشة للبيتزا تبعك تاكلها بالبيت. Yummy، شكلها شو شهي. Let's put it. Okay نعطيها لعلا ونقلها تحط لنا اياها بكرتونه. Okay يا علا؟ Okay. حان وقت القهوة. Wow، لكن ابو علي انت شفت لي هالنشاط تبع علا؟ ليش مخبيتيه علينا بالبيت؟ من زمان هيك بدي اعمل لك تجربة. اوه، علا بدها تثبت حالها انه هي بتعرف هذا العمل، لانه دائما بقول لها انت شو بعرفك تشتغلي هذا الشغل؟ تقولي انت جربيني جربيني. wow والله والله ظريفة العلا، يا سلام. اي يلا شكرا كثير، شكرا كثير guys. لازم تكملي يومك حبيبتي، لانه وعدناه لصاحب المطعم انك انت تشتغلي يوم كامل عنده. هلا حسيته كثير صعب. لا مو صعب، مو انت بتحبي تشتغلي، مو على كيفك، لا تخزي. لا لا مو صعب. يلا أبا مسحي الطاولة، خليها مثل الفلة، مو مثل ما بتعملي بالبيت.